لا يعطينا فلوس ولا. بابا بابا، باسكلي عطلان. اي بابا، طينا، يلا يلا نروح. خالي. انا خالي، تعال ضل اجيبك. هذه يعني نص ساعة وادي لك ابني، يلا تعال جيبه. وهذا ما يسوى 1000 دينار، ابغى اقول له ب10 اضحك علي. عبر والله تعبني، لا ينسال ولا هاي. الزنجيل بذولي، لكن والله ما يصير. انا راح اشوف الباسكي عند المصلح. السلام عليكم خالو، ما خلصت باسكي؟ انا عمي خلص باسكي، يكلفك 10. يا عمي راح اروح اجيبها من ابوي وارجع. اوه، اعطينا 10 للباسكي، قال المصلح يكلف 10. عشان لا. ليش تقول له 10 وكل ما يكلف له 3000 دينار؟ اما هذا كلفك 10، تريد ما تريد؟ لا خالو، ما اريد، شغل شغل 10 احسن. تعال، وين معك الباسكي؟ مثل العلاقة، تعال تعال شوف الباسكي. يلا خليني اروح لاهلي. باغر باغر، تعال تعال. انا هذا يطقني اللي سوى بي دقه ما صايره. بابا، تروح المحل هذا مصر مال بسكلات. تعال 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 تعال، شنو هذا؟ اكيد ابوك وزع. انا عين من ازرق عيني نفس ما ازرق عيني. ذاك ذكي ما يدري بي، راح يفتح المحل. تعال.